عسلامة. اليوم باش نعملوا حاجة سهلة وبنينة برشا. اليوم باش نعملوا لحمة التن. خديت اسكالوب، طروف اسكالوب، ولا تاخذوا صدر بتاع الدجاج وتقصوه طروف طروف، مش لازم تكون كبيرة برشا كيما هكا. عندي زيت، عندي تن، عندي عظم قصيته هكا، هريسة مشوية، وفرماج، اي نوع فرماج تحبوا تحطوه. مش ما عنديش fromage précis، معناها اي فرماج تنجموا تحطوه. وعندي لفاح، لفاح، عندي زنجبيل، فلفل احمر، كركم، فلفل اكحل وملح. تو باش ناخذ الزيت باش نصب فيه اللفاحات الكل ونخلط. خلط باش الملح يدخل في ال mélange. بنينة برشا راهي الماكلة هذه، ساهلة، فيسع فيسع في ربع ساعة، 15 دقيقة طيب. ندخلوا الملح في ال mélange وكهو. به تو باش نحط الاسكالوب في وسط ال mélange. تحطوه، وماذا بيكم تخليوه حتى 10 دقائق باش يشرب كل اللفاحات. توا بعد 10 دقائق خليته. توا باش ننزل الكعبة نتاعي. بسم الله. نحطوها هكا باش نوريكم كعبة وبعد نكمل الاخرين وحدي باش ما نطولش عليكم الفيديو. توا باش ناخذ هريسة مشوية مفوحة، نحط عليها فروماج. حطيت fromage râpé هني، عندي فروماج هذا زاده. الفروماج راهو كل واحد ايش يحب يحط، تنجموا تحطوا نوع برك. توا باش نحط التون، يكون ماذا بكم شيح من غير الزيت، بنينه برشا راه، تتقدم حتى في المناسبات الماكلة هذيا. كانت اول مرة تدخل قناتي ما تنساوش باش تعملوا abonner، فعلوا الجرس باش فين نعمل اي حاجة جديدة تجيكم. وميرسي. توا باش نحطوا العظم، وعندي الفرماج هذا ذي تجي من الفوق. توا هذا ال plat نتاعي حضر، باش ندخلو لل four على 180 درجة 10 دقائق. توا هذه لحمة التن حضرت. الزيت اللي خليت فيه الاسكالوب كملت صبيته باش كيف نهزو اللحمة نهزو معاها شوية صوص. صحة لكم وبالشفاء. وتوا باش نعمل خبزة الفاكهة ساهلة، لا حشتنا بميزان لا حشتنا بحتى شيء. الكيل بتاعنا هي الصحفة والا كاس، اما كاس ولا صحفة تزنوا بيهم كل شيء. عندنا صحفة عظم، اني العظم نتاعي صغير، حطيت جابولي 5 عظمات. اذا كانت العظمة كبيرة يلزموا 4. صحفه فرينه، صحفه سكر، صحفه زبدة ذايبه، باكو خميره تاع جاتو، وصحفه فاكهة اللي تحبوا، الفاكهة اللي عندكم. به توا باش نعملوه لحاجتنا حتى حاجة باش نحركوا بها، معناها لا ماكينة لا حتى شيء، سهلة سهلة. اخر حاجة باش نصبوا الفرينة والخميره، اخر حاجة. اول حاجة نحطوا العظم، ما نساوش رشه الملح، باش نحطوا السكر، نخلطوا شوية. حتى اللي ما عندوش فوي يعمل بمغرفه كيف كيف. باش نحطوا قطرات فاني، اللي ما عندوش ال liquide يعمل sachet vanille. خلطوا بالكدا باش نحينك الزفر نتاع العظم شوية كهو، مش لازم برشا. توا باش نحط، اني عملت لوز وبفريوه، نكمل الزبدة. تو باش نصبو الفرينة. الفرينة راهي ما تتحركش برشا، حركوا هكا قبل ما نصبوها، خاطر الفرينة ما نحركوهاش برشا. بسم الله. فرينة مغربلة، باش نغربل الخميرة. ونخلط. هكا الخبزة الجاتو بتاعنا حضرت، بنينة برشا. راه الخبزة هذه يقولوا له بوه على خوه، كل شيء مع بعضه يتصب. دوبا ما نخلطوا الفرينة هكا هاو. توا ريتوني ما خلطتش برشا الفرينة. ال moule نتاعي عملتها بالزبدة باش نصبها في ال moule. بسم الله. توا ال four متاعي سخنته على 180 درجة. توا باش نحط الجاتو متاعي ونهبطه على 160، يقعد 15 دقيقة. توا خبزة الفاكهة خرجت من ال four سخونة، وعندي الشحور بارد باش نسقيها. لازم تكون سخونة باش اني نجم نسقيها باش يدخل فيها. وبعد نرش عليها شوية فاكهة من الفوق. وهذه خبزة الفاكهة حضرت، صبيت عليها شوية فاكهة، بعد صبيت عليها الشحور من اللول وبعد الفاكهة. ان شاء الله تعجبكم وتبارتاجيوها. واذا كان اول مرة تدخل قناتي ما تنساوش باش تعملوا abonner. صحة لكم وبالشفاء.